هذا اول مكان بكربلاء ياخذ لكم صور مجانية ويا كل طلب لكم، والصورة تقدرون تحصلوها مجانية اذا طلبكم عبر 20,000. المكان هو شي واو، brand عراقي تأسس 2017، اول فرع ببغداد وهذا ثاني فرع بكربلاء. واول طبق شفته بالشاشة وعجبني اجربه هو الكرانشا او كيكة احمد الزامل. طعمها كان كلش طيب بصراحة، تكفي اكثر من شخصين، وضروري تطلبون وياها ميل شيك البروتين. واختراع السناب دوغ كلش راح تحبوه، يكون بي mini pancake و ice cream فوقه. واحلى شيء يميز شيوا هو ال package مالتهم وطريقه التقديم مالتهم كلش حلوة، الكريبات يمهم ولا غلطه، ضروري تجون وتجربون. ومن اطيب المشروبات اللي عجبتني shamrock shake، يكون طعمه مزيج بالنعناع والشوكليت، طعمه يونس بصراحة. ها ونسيت اقول لكم القهوة يم شيوا مختصة، واذا تحبون تضربون عصفورين بحجر اطلبوا ال combo شي. عشاق السموذي عندهم smoothie بوش جيم لونه اخضر ما يتفوت ابد. شيوا وعنوانهم كربلاء حي الحسين فرع مندي حضرموت. حتى ما يفوتكم شكو شي جديد بكربلاء تابعوا الصفحة.